ما هو فيروس كورونا الجديد؟ وما سبب القلق العالمي منه؟ الفيروس انطلق من سوق الأسماك في مدينة ووهان بوسط الصين. يسبب مرضا حادا في الرئتين. ينتمي إلى عائلة الفيروسات التاجية والتي تمتلك زوائد تشبه التيجان، ومنها حصل على اسم كورونا. الفيروس من الفيروسات ذات الحمض النووي الريبوزي. هذا التكوين الوراثي يسمح له بالتناسخ داخل الخلايا والانتشار سريعا بين البشر، مما يهدد بخطر حدوث وباء عالمي. قدرة الفيروس على الانتشار كبيرة بسبب فترة الحضانة الطويلة قبل ظهور أي أعراض. العلاج: التناسخ السريع للفيروس يساعد على حدوث طفرات جينية فيه، مما يسبب تغيير دائم في تركيب الشريط الوراثي الخاص به، وهو مما يجعل إيجاد علاج للفيروس أمرا صعبا. تتم الوقاية من انتشار هذا النوع من الفيروسات باستخدام اللقاحات، وهو أمر غير متوفر الآن بالنسبة لفيروس كورونا. انتقاله إلى البشر: يعتقد أنه انتقل من الأفاعي أو الخفافيش. طفرة جينية سمحت بانتقاله من الحيوانات إلى البشر. الشفاء من المرض: يتم الشفاء من المرض في حالة تقديم رعاية طبية مناسبة للمريض، فالجهاز المناعي البشري يمكن له التعرف والقضاء على الفيروس، لكن أي خلل مناعي في الجسم قد يزيد من خطر تأثير الفيروس. الفئات المعرضة للخطر: كبار السن، الأشخاص المصابون بمرض نقص المناعة، متلقو العلاج الكيميائي. أعراض الإصابة: سعال جاف، ارتفاع درجة حرارة الجسم، صعوبة في التنفس. الاحتياطات الواجب اتباعها: الحفاظ على نظافة اليدين، تغطية الفم والأنف عند السعال والعطس، تفادي الاقتراب من الأشخاص التي تظهر عليهم أعراض المرض.